من سنة، عمر ما حد كان يتصور إن في راجل ممكن يذبح طليقته ويطعنها عدة طعنات بسكينة في نهار رمضان. وموقفش عند كده وبس، ده حاول كمان قتل ابنهم الرضيع وينهي حياة بنتها. الكل اتصدم من اللي حصل، لدرجة خلت الناس تتشائم من واحدة ست عجوزة كانت بتبيع الخضروات لمجرد إن أحداث الجريمة حصلت قدام فرشتها. هشام 42 سنة سبق حضوره لمكان الجريمة بالسوق بمنطقة أبناء الجيزة في 6 أكتوبر، واتخانق مع طليقته دعاء 23 سنة قدام مسكنها، وساعتها الجيران اتدخلوا وقالوله يمشي من المكان. حكت أم جنة صديقة وجارة الشابة العشرينية إن دعاء دي انفصلت بالطلاق عن جوزها من 4 شهور لأنه كان دايما بيضربها وبيكسر جسمها. أم جنة بتقدم صورة لهشام وبتقول إنه راجل ملتحي ومظهره مش مناسب جدا مع سلوكه. كنا بنسمع منه أبشع الألفاظ ضد طليقته، وكان في الأصل مقيم في منطقة مساكن عثمان وهو عاطل، وأحيانا كان بيسترزق بأنه يشتغل شيال، وكانت عنده عقدة نفسية من سيدة كان متجوزها قبل دعاء وانفصلوا بالطلاق، وهروبها بابنهم البالغ عمره في الوقت الحالي 12 سنة. أما صاحبتها اللي هي دعاء فأصل إقامتها في محافظة الفيوم ومنتقبة، وسبق زواجها وإنجابها 3 أطفال، هم حبيبة اللي في أولى إعدادي وشروق في أولى ابتدائي ومحمد في 5 ابتدائي، وكان والدهم اسمه شريف، وده اللي كانت دعاء متجوزاه قبل هشام، وهو ده بالظبط اللي كان بيضايق هشام قبل ما يتطلقوا لأنها رفضت تتخلى عن أطفالها من جوزها السابق، وبعد كده أنجبت طفل اسمه عبد الله. وبتشرح دعاء وتقول إن أبو العيال دول كان بيدفع لهم نفقة 2000 جنيه كل شهر، ودعاء اتعرفت بين سكان المنطقة بالست الغلبانة، فكانوا بيدافعوا عنها كتير من اعتداءات هشام عليها، لدرجة إنها استأجرت شقة لأولادها لوحدهم بعيد عن مسكن الزوجية قبل انفصالهم، كانت خايفة على العيال منه. وبعد طلاقها انتقلت علشان تعيش معاهم بشكل كامل، لكنها مسلمتش من الأذى بتاعه. على طول طليقها كان بيجيلهم البيت، وبتوضح أم جنة إن طليق جارتنا كان بيجي يشوف ابنها الرضيع اللي عمره 3 شهور تحت إشرافنا ويمشي. بعد ما الأهالي اتخانقت مع هشام راحت طليقته للسوق علشان تشتري بعض الحاجات المنزلية، وكان معاها الرضيع عبد الله وشروق بنتها. وأول ما راحت علشان تشتري كرومب طليقها جه ورفع النقاب من على وشها وقال لها عايزين نتكلم، فردت عليه مفيش كلام بينا، كل حاجة انتهت والمشايخ قالوا مفيش رجوع. وفجأة خرج من هدومه سكينة، ساعتها كل الناس اللي حواليهم بعدت وخافت من المنظر، لحد ما طليق السيدة ينحر رقبتها قبل ما يطعنها عدة طعنات في أماكن متفرقة من جسمها، وكل ما تحاول إنها تقوم يروح ناحيتها ويعالجها بطعنة جديدة. على حسب البائعة أم ندى فهي قالت إن في الآخر اترمت جنب حجر ميتة، وبدأ الأهالي إنهم يجروا من قدام هشام في الأول، لكن اتحركت واحدة اسمها أسماء سيدة في التلاتينات ومسكت سلاح أبيض وضربته على إيده، وساعتها كان بيحاول إنه يقاومها لكنها استمرت في ضربه بإيديها، وبتقول فضلت أنزل فيه ضرب لحد ما إيدي ورمت. وبتقول شفت الجيران وهم واحد منهم بيصور فيديو من البلكونة وبيقول للأهالي امسكوه، وبتكمل وتقول إنها لما قاومته بعض الشباب اتشجع ومسكوه وقعوه على الأرض لحد ما الشرطة جت. واللي حصل أثناء الجريمة خلى هشام يقتل ابنه الرضيع عبد الله، وبيقولوا الشهود إن دعاء حدفته لبنتها شروق، قام المتهم راح عليه تاني يضربه بالسكينة، وشروق أنقذته بإنها ادته لسيدة في الشارع جريت بيه، فخدت الطفلة مجموعة من الضربات. في الوقت ده حضرت أم جنة لمكان الواقعة وهي بتصرخ وتقول يا خرابي، وشالت الرضيع علشان يعيش معاها، واتصلت على أهل صاحبتها اللي حضروا من الفيوم، وقدام المستشفى وصل أخوها ومسك سكينة وضرب بيها طليق أخته، والمباحث تحفظت عليه. وطبعا لحد دلوقتي ما عندناش أي معلومات جديدة عن الحادثة دي كلها، فلو في حاجة جديدة ظهرت أكيد هنقولها لكم. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش الشير واللايك واعملوا سبسكرايب في القناة علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة اللي احنا هنقدمها. طبعا في حاجات وقصص قبل كده ممكن يظهر لها أي أجزاء، وكمان الفيديو ده لو وصلنا لمعلومات جديدة
هيبقى ليه هو كمان أجزاء. وما تنسوش تنزلوا تحت وتعملوا كومنت وتقولولنا ايه هي رأيكم في القصة. بس كده، ونشوفكم الفيديو الجاي.